السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده جايبه لكم روتين جديد، ومعانا السيدة التركية، هي حامل ما شاء الله، ربنا يقومها بالسلامة. هنشوف روتيناتها على مدار كام يوم، مش يوم واحد بس. معانا اول يوم كده هي بدأت تحضر الفطار، وطبعا بيحطوا الطبلية برضو زينا احنا المصريين. حاطة كده الطبلية كده في الصالة، و فرشة كده حاجة في الأرض كده عشان السجادة ما تتوسخش، ورصت كده عليها الفطار. ما شاء الله، حاجات بسيطة بس شكلها جميل. وبعد الفطار عملت كده القهوة وشربتها في البلكونة، ما شاء الله المنظر تحفة عندها. وعاملة كده مرجيحة كده حطها في البلكونة لبنوتتها، وهي حامل في ولد، وإن شاء الله ربنا يقومها بالسلامة، وما شاء الله عليها. وهنشوف بقى روتينها في التنظيف ازاي. وهنا كمان كانت بتطلب Baktın من Allah زوجها işaret vallahi şekiller taşımışsın وبنتها انه götürüyorsun هم ya görüyor يساعدوها. musun? Git de başka odaya süpür. Ya hayatım Allah aşkına ya süpürülmesi lazım. Hadi kalkın. Süpürmesi ya git başka odaya süpür ya başka oda mı yok ya? Allah Allah bıktık ama ya. Yeter. Her gün zaten kesin götürüyor evin içine. İkramın zararıyla da ne görüyorsun? Ne görüyorsun? Al çabuk. Al, Sen koş. bunu al. وزي ما سمعتوا وشفتوا المقطع البسيط كده، كانت خناقة كده دمها خفيف، وزوجها قام يساعدها هو والبنوتة الصغيرة كده، ما شاء الله عليهم. والبنوتة ماسكة الفوطة ما شاء الله زي العسل. وهي كمان بقى دخلت على المطبخ، طبعا عملت لهم محشي ورق عنب، وبتورينا كده وهي بتغرف وبتقلب الحلة كده على الصينية. ما شاء الله الحلة طلعت فاضية ومفيش فيها ولا واحدة لازقة. وعاملة لهم رز كده أصفر بالكبد والقوانص، ما شاء الله برضو على الطبلية وسفرتها زي العسل. وهنا كانت محضرة لهم بقى في العشاء اللي هي البيتزا بالتوست، من غير عجينة ولا حاجة. حطت عليها اي مكونات من اللي عندك في التلاجة، وشوية موتزاريلا، وحمرتها كده تحت الشواية. وده كان شكل سفرة العشاء بتاعتهم. ما شاء الله ربنا يحميها ويبارك لها في بنتها ويقومها بالسلامة. نشوفها بقى في روتين تاني يوم كده برضو بالكحول، داخلة بالكحول كده هي وبنتها عمالين يعقموا. وما شاء الله بنوتتها زي العسل ما شاء الله، وروحهم خفيفة وجمال. انا عن نفسي ما شاء الله بيعجبوني جدا. لو عجبكم برضو الفيديو ما تنسوش تعملوا له لايك عشان اقدم لكم كل جديد. وجابت الشرشوبة كده والجردل، وبتمسح من حوالين السجادة. ما شاء الله واخدة موضوع التنظيف كده بروح حلوة يعني، وعشان تتشجع وتنظف وتخلص، وعمالة ترش كحول كده في كل مكان. ما شاء الله عليهم. وهنا بقى هتوري لنا لبس البيبي اللي جاي في الطريق ان شاء الله، هي هتجيب ولد، وما شاء الله جايبة لبس جميل، وبتفرجنا كده على اللبس اللي هي اشتريته. جايبة السلوبيتات وكوتش الصغير ده، حاجات جميلة ما شاء الله، ربنا يقومها بالسلام ويرزق كل مشتاق يا رب العالمين. وطبعا تركيا في البرد بيبقى عندهم تلج، وكانت خارجة كده هي وبنتها متصورين في التلج. جبت لكم مقطع برضو من خروجتها دي، ما شاء الله المنظر شكله حلو قوي. وهنا في اليوم ده قررت تعزم صديقاتها، وكانوا معاها في المطبخ كده بيحضروا. هنا عامله لهم البرك التركي بتاعتهم، ومجهزه لهم سفرة الفطار.
كده بيقضوا معاها اليوم من اوله، وبيشربوا الشاي في الكوبايات الكبيره دي. انا اول مره اشوف الاتراك بيشربوا الشاي في كوبايه كبيره كده. هما عندهم دايما الكوبايه الصغيره دي، بس هنا دي بتشرب الشاي في الكوبايه الكبيره دي. حضرت لهم سفره الفطار. شوف بقى هي عملت لهم ايه على سفره الغدا. مش عارفه ده تقريبا قلقاس حاجه زي كده، مش واخده بالي قوي هي عامله لهم ايه. دي شكل سفره الغدا اللي هي قدمتها لهم. وهنا بتورينا هي بتحضر ازاي بيتها وسفرتها لما يكون عندها ضيوف. ما شاء الله حاجة شيك كده وشكلها تحفة وجميل. درية نصها اخضر ونصها احمر. وهنا هنشوف روتيناتها في ايام مختلفة، وتحضيراتها برضو لكذا سفرة من سفرة فطار او غدا. يا رب الفيديو يعجبكم، ولو عجبكم ما تنسوش تعملوا له لايك وتشتركوا في القناة عشان يوصل لكم كل جديد. والسلام عليكم، واشوفكم على خير الفيديو الجاي. في امان الله.